السلام عليكم، مريم شلاوي، مديرة الاتصال والتسويق ديال أمانديس طنجة تطوان. اليوم نظمنا واحد الحملة، قافلة تضامنية إنسانية في إطار النشاطات ديال أمانديس. هاد السنة تغيرات استراتيجية ديال الإدارة ديال التسويق، وكنقربوا أكثر وأكثر للأعمال الاجتماعية وأكثر وأكثر للمواطن. السنة كلها درنا بزاف ديال الأنشطة، واليوم درنا هاد القافلة التضامنية اللي كانوا فيها بزاف ديال المراحل. المرحلة الأولى هي القافلة الطبية لفائدة الناس ديال هاد المنطقة، وكانت هاد القافلة فيها المرض السكري، فيها ال tension، فيها القلب. وفي نفس الوقت لأنه هاد الوقيته ديال وقت الشتاء وتحت شعار يوم دافئ، فرقنا بعض الأغطية وبعض الملابس للأطفال والعائلات ديال هاد المنطقة هادي. تعبؤوا بزاف ديال الناس معنا، المستخدمين ديال أمانديس والأطر ديال أمانديس لباو النداء، كلهم جاو. وكملنا هاد القافلة بحملة ديال النظافة والتحسيس على البيئة. الحمد لله، هادشي كيفرح، وإن شاء الله غادي نزيدو حملات وحدة أخرى لقدام.